اهلا بيكم يا حبايبي في قناة قصص جيمي. ما تنسوش تشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل فيديوهاتنا. النهاردة هنتكلم عن قصة الحيوانات. يلا بينا نشوف قصتنا بتقول ايه. كان يا مكان يا سعد يا إكرام وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في حيوانات كتير حلوين عايشين مع بعض في سعادة وهنا. كان دايما كل واحد فيهم بيعمل حاجة مفيدة. يعني مثلا القنفذ كان بيقطع الخشب، وكان كمان بيبني الجسور عشان تعدي عليها الحيوانات. وكان الحصان يا حبايبي بيوصل الحيوانات الصغيرة للأماكن البعيدة عشان ممكن ما يقدروش يمشوا لمكان بعيد خالص، وكمان كان بيوفر عليهم الوقت والمجهود. والقرد يا حبايبي دايما بيكون فوق الشجر، بيجيب لهم فروع الشجر عشان يستخدموها وهم بيبنوا البيوت او يستخدموها في اي حاجة تانية. والزرافة كانت رقبتها طويلة جدا جدا، علشان كده كانت بتبص للغابة من بعيد علشان لو في خطر جاي عليهم تقدر تنبههم وتبلغهم على طول. وبعد ما كان كل واحد فيهم بيقوم بعمله طول اليوم، كانوا بيتجمعوا آخر اليوم علشان هم أصدقاء وعايشين مع بعض في سلام وأمان وبيحبوا بعض كمان. وفي يوم من الأيام وهم قاعدين قالت الزرافة: انا تعبت قوي النهاردة. ده كان يوم صعب جدا. فضلت واقفة طول اليوم والشمس كانت جوية جدا جدا. أنا خلاص تعبت قوي قوي. رد عليها الحصان يا حبايبي وقال لها: هو انت يعني بتعملي ايه طول اليوم؟ انت واقفة، امال انا بقى اللي رايح جاي رايح جاي، واستنى شوية والاقي حد نط في العربية واروح اوصله. انا بتعب جدا، وكمان بيفضلوا يقعدوا يتكلموا مع بعض ويعملوا دوشة. لا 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 لا، انا بتعب اكتر منك. انت ما بتعمليش حاجة، انت واقفة وخلاص. وهنا يا حبايبي قطعهم القرد وقال: انتوا باين عليكم بتقولوا كلام غريب جدا. تعالى يا أرنب، تعالى يا أرنب، بقولك ايه، لملي الموز اللي وقع على الأرض ده. أصل أنا وأنا بنط من شجرة الموز للشجرة التانية دي وقع مني الموز. هاتلي الموز ده يا أرنب. أرنب، هو انتوا ايه بقى؟ هو كل واحد فيكم كل شوية يشغلني شغلانة ولا ايه؟ ما تسيبوني في حالي بقى، سيبوني، انا عايزة اكل الجزر بتاعي، عايزة العب شوية. كل واحد كل شوية يقولي هاتلي دي، اعملي دي. حرام عليكم، انا عايزة اقعد بقى لوحدي شوية او العب او اعمل اي حاجة. وهنا يا حبايبي استغربوا جدا كل الحيوانات ان الارنب مش عايز يساعدهم ولا عايز يعمل اي حاجة خالص. زعل القرد وما كانش عارف يقول ايه وبقى محرج جدا وقال له: انا ما قصدتش حاجة خالص. خلاص يا ارنب، خلاص، انا اسف انا اسف. متجيبش حاجة، انا هنزل دلوقتي اجيب الحاجات اللي وقعت مني. زعلت الزرافة وابتدت تقول: ايه يا ارنب زعلان ليه؟ كل واحد شغال فينا شغلانة، انت بقى لما تساعدنا ايه المشكلة؟ انت طول اليوم ما بتعملش حاجة. ابتدوا يا حبايبي كل واحد يقول للتاني انت مش بتعمل حاجة. وهنا بقى جه القرد وقال لهم: بس انا عندي فكرة ليكو جميلة جدا. بقولك ايه رأيك يا حسام؟ بما انك بتقول ان الزرافة ما بتعملش حاجة، خلاص خد انت مكانها وراقب انت الغابة. وانت يا زرافة طالما بتقولي ان الحصان ما بيعملش حاجة، هو بس الحصان؟ لا، ده كمان القنفذ وانت كلكم ما بتعملوش حاجة، انا بس اللي بتعب. خلاص خلاص، بلاش تاخدي دور الحصان.
خدي دور القنفذ. أيوة، قطعنا الخشب واعمل لنا الجسور. وهنا يا حبايبي اتفقت كل الحيوانات إن هي تنفذ الفكرة اللي قال عليها القرد، وكل واحد فيهم كان فاكر إن هو هيرتاح زي ما كان فاكر إن صاحبه من الحيوانات التانية مرتاح ومش بيعمل حاجة. وابتدوا ينفذوا الفكرة من تاني يوم. وهنا جه الحصان يحاول يبص من فوق زي الزرافة يراقب الغابة، لكن يا حبايبي هو ما كانش طايل زي الزرافة عندها رقبة طويلة، هو قصير ما عندوش رقبة طويلة. قال الحصان: ايه ده؟ هو في ايه؟ هو انا مش هعرف اشوف الغابة ولا ايه؟ طب اعمل ايه؟ امد راسي كده؟ طب امدها كده طيب؟ ايه ده؟ انا مش عارف خالص امد راسي لفوق. طب هدور على خشب اقف عليها. وقعد الحصان يدور على حاجة يقف عليها ويدور ويدور، بس مهما يقف مش هيقدر يكون طويل زي الزرافة. والزرافة يا حبايبي راحت أخدت مكان القنفذ تيجي تمسك الخشب مش عارفة. الزرافة طويلة والخشب كله في الأرض ومش عارفة تمسكه خالص. وقالت الزرافة: هو أنا يعني مش هعرف أمسك الخشب ده ولا إيه؟ لا لا لا، أنا هعرف أمسكه. الله، أنا مش عارفة أعمل حاجة. طب أنا هبني الجسور إزاي زي ما كان بيعمل القنفذ؟ طب أنا مش عارفة أعمل إيه. بيجي القنفذ يا حبايبي عشان يجر العربية بدل الحصان، يلاقي نفسه مش عارف ومش قادر يمشي كتير، والعربية كبيرة وتقيلة وهو صغنن، وكمان العربية بيركب فيها حيوانات كتير. يجر العربية ويقول: انا مش قادر. هو ايه اللي بيحصل ده؟ ما انا كنت قاعد بقطع الخشب. لا، العربية تقيلة. الله يكون في عونك يا حصان، ده انت كنت بتشيل تقيل قوي. ما كانش قادر خالص يا حبايبي، والأرنوب كان قاعد بيتفرج عليهم وما بقاش عارف يعمل ايه. وساعتها القرد قال له: بقولك ايه، مش انت كنت مش عايز تلم الموز؟ يلا اطلع بقى فوق الشجرة عشان تحت عايزين اغصان شجر. يلا اطلع هاتلهم الاغصان وارميها لهم من فوق، بلاش تنزل بيها يا سيدي. يلا يلا بسرعة. لكن يا حبايبي الأرنب قال: ايه ده؟ ازاي هنط من هنا لهنا؟ لا، انا مش هعمل كده، انا هفضل تحت طبعا. وكل واحد فيهم يا حبايبي ما بقاش عارف يعمل ايه. كل واحد العمل بتاعه اتغير وما بقاش عارف يعمله. وهنا خلص اليوم وراحوا اتجمعوا، لكن الحقيقة ان النظام اختلف. لا الحيوانات عرفت تتنقل من مكان لمكان، ولا الجسور اللي كانت بتتبني اللي كان بيعملها القنفذ كملت. أما كمان يا حبايبي الأغصان والفاكهة الحلوة الجميلة اللي كان بيجيبها القرد من فوق الشجر بقى يجيبها. والحصان ما كانش قادر يراقب الغابة كلها لأنه ما كانش رقبته طويلة زي الزرافة. كلهم يا حبايبي كانوا قلقانين وزعلانين. والزرافة قالت: انا امبارح كنت تعبانة بس النهاردة تعبت اكتر. لا، انا اسفة بجد. سامحني يا قنفذ، سامحني يا حصان، سامحوني بجد يا جماعة. مش هينفع ان كل واحد ياخد مكان التاني. ايوه، انا كمان تعبت قوي النهارده. انا اسف يا زرافة،
انتي رقبتك طويلة، وأحسن حاجة تعمليها إنك تراقبي الغابة. وكمان الشمس كانت صعبة قوي، وأنا حاسس إني واقف مش بعمل حاجة. وكل واحد فيهم اعتذر للتاني، وهنا القرد قال لهم: عشان تعرفوا إن كل واحد فيهم ربنا سبحانه وتعالى خلقه بشكل وطول معين، ولازم كل واحد يعمل اللي يقدر عليه. احنا كلنا عايشين في غابة واحدة، ولازم نحب بعض، ولازم نعيش في أمان وسلام. وهنا يا حبايبي جه الأرنب وقال لهم: وأنا كمان بعتذر لكم، أنا كنت فاكر إن انتوا ما بتعملوش حاجة، لكن الحقيقة إن أنا اللي مش بعمل حاجة، وطول اليوم قاعد باكل. وكمان ما كنتش عايزة أساعدكم خالص، وانتوا كلكم حيوانات كبيرة أكبر مني وأنا الصغير هنا، وما كنتش بسمع كلامكم. لكن أنا عرفت إن لازم أعمل حاجة تفيدكم وتفيد الغابة، ويبقى ليا دور معاكم. وهنا يا حبايبي فرحة الحيوانات إن كل واحد فيهم بيعمل حاجة، وكلهم قدروا تعب بعض. واحنا كمان يا حبايبي لازم نعمل اللي علينا، ونذاكر كويس، ونروح مدرستنا ونبقى شاطرين، وكمان نساعد ماما في البيت ونرتب اوضتنا ونسمع الكلام. ولازم ما نقللش من عمل حد حتى لو كان بسيط، لكنه بيفيدنا وبيفيد المجتمع. ولازم يا حبايبي كل واحد يعمل اللي عليه عشان نعيش في سعادة. لو عجبك الفيديو اضغط لايك واشترك في قناة كسر جيمي عشان يوصلكوا كل فيديوهاتنا. باي.